بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پردیسی نیوز کے ساتھ میں ہوں ساجد علی۔ سعودی عرب کے شہر ریاض کے منفوحہ قدیم میں سعودی وزارت تجارت، وزارت بلدیہ اور وزارت موارد البشریہ کی طرف سے ایک ایسے گھر پر چھاپہ مارا ہے جہاں غیر قانونی طریقے پر گھریلو فرنیچر سمیت بہت سارا سامان تیار کیا جا رہا تھا، جہاں سے 7 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے جو کہ غیر قانونی طریقے پر سے سعودی عرب میں مقیم تھے، جن کے مہنے عامل منزلی، سائق خاص اور عامل زرع کے مہنے تھے۔ اس مکمل کارروائی پر الاخباریہ چینل نے ایک تفصیلی رپورٹ بنائی ہے جو کہ آپ لوگ اس ویڈیو میں ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کے متعلق اپنے رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ من عدة أجهزة حكومية قامت بها هذه المرة اكتشفنا أنه في ما أشبه يعني مصنع لصناعة الأثاث يصنع هنا ويباع في أفضل المحلات التجارية في العاصمة الرياض. نتابع اللقطات. عمالة مخالفة تستغل كل دقيقة من وقتها في صالح أي مكسب مالي حتى لو بالغش ومخالفة الأنظمة. أهلا بك في مصنع الأثاث المنزلي المعد للبيع مغشوشا على أنه جديد بأعلى الأسعار وبأياد آسيوية مخالفة. مصنع ومسكن، كل شيء هنا ممنوع ومريب، فلا ترخيص ولا بيئة صحية. إليك عدد الأسرة فهي 4، أما عددهم 6 حتى الآن، فمن كان يتوقع أن يختبئ السابع بين كومة من الأثاث. ايش تسوي هنا؟ ايش تشتغل هنا؟ ايش تشتغل؟ العدد حتى الآن 7، لقد اكتمل العدد، لكن من أين أتوا وما هي مهنهم؟ طبعا عامل منزلي وسائق خاص غير مصرح لهم بالعمل النهائي. كيف عرفت انه سائق خاص؟ هو المهنه بالإقامة، يعني في إقامته مكتوب انه سائق خاص. اي نعم، سائق خاص غير مصرح له بالعمل النهائي، هذا يعمل داخل المنازل فقط، ولكن موجوده هنا يعتبر مخالف لنظام العمل ونظام الإقامة. من اللي معه تستر تجاري؟ يعتبر تستر تجاري؟ هاي تعتبر شبه التستر التجاري. هذا عاد شبه التستر التجاري. استكمال اجراءات بحقهم. اول شيء المحل مخالف، لا يوجد اي رخص، موقع مهيأ للسكن، تم تحويله الى ورشه لصناعه الاثاث. هل الكفيل مسؤول؟ هل في مسؤوليه للكفيل؟ بالطبع الكفيل له دور وله مسؤوليه في تسهيل العمل. المهن هنا سائق، عامل منزلي، عامل منزلي، أو في النهاية تجار أقمشة ومصنعي أثاث منزلي يبيعون ويشترون في الأسواق، لكن بالتأكيد ليس بعد الآن، فهم في أيادي رجال الرقابة. للإخبارية عاصم رشودي من العاصمة الرياض.